سلم توتي سلم. برنامج تيك توك. كيف امورك؟ نعم توتي، يلا سلم، high five. شاطر. توتي توتي. نعم توتي توتي. نعم ينادي يقول توتي ويسلم، يعمل high five من بعيد. طبعا تدريبه على الكلام بسيط جدا يا جماعة الخير، لازم يكون الطير صغير زي ما قلنا، وردد الكلمات اللي بدك تحفظه اياها كل يوم 10 دقائق امامه، وانت موقفه على اصبعك وقريب منك بصوت واضح، بصوت يعني يكون مش عالي كثير ولا واطي، كلمات واضحة. يلا هاي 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 هاي، شوف كيف بيعمل. يلا هاي، شايف بتردد الكلمات عليه على مدار 10 ايام بصير بيكرر الكلمات. طبعا انا علمته بس اسمه يعني وشوية اغاني يعني موسيقى، وانا مش معني كثير حفظه كلمات، لانه انا الكوكتيل ما بحبه في الكلام، بحبه في النغمات، في مثلا نغمة النمر الوردي وبعض النغمات الاغاني بعد احلى من الكلام. صوته في الكلام بيكون مش واضح كثير كوكتيل، مو مثل باقي الببغاءات. شوف كيف بيسلم من بعيد، شوف. نعم نعم، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم يلا سلم سلم سلم. بس حبيت افرجيكم اياه كيف بيسلم من بعيد وبيتكلم شوية كلمات.